مساء الخير عليكم. جالي استفسارات كتير بخصوص البطاريات الليثيوم بوليمر. ازاي نستخدمها وازاي نتعامل معاها. الحقيقة ان بطاريات الليثيوم بوليمر دي من الحاجات اللي بتحتفظ بالطاقة القوية جدا، وكثافة الطاقة فيها عالية جدا. في الفيديو ده انا هعرفك ازاي ان احنا نجمع بطارية من خلايا الليثيوم بوليمر. دي طبعا لما بتطلع من لابتوب، بتبقى متجمعه مع بعض كده على طول. يعني مثلا هوريك حاجه كده، اما بتخرجها من بطاريه لابتوب بتبقى بالشكل ده، فانت بتحولها من الشكل اللي انت شايفه ده للشكل ده. طبعا هي بتحتاج عنايه فائقه جدا للتعامل معاها، وبالتالي عشان اتعامل معاها صح يبقى لازم اعرف استخدمها صح. في اطراف السالب والموجب بتوع البطاريه، ان انا اتاكد ان الرجل بتاعتها سليمه جدا، واروح جاي لاحم فيها السلك اللي هوصله بعد كده بالتجميعه بتاعتي زي ما انت شايف كده. هنا احنا عملنا البطاريات دي كلها بنفس النمط. طيب، هنبتدي نجمع من دي بطاريه. هنعمل بطاريه 12 فولت. انا عندي هنا 9 خلايا، كل 3 مع بعض يديني 18 امبير. طبعا احنا بعد ما، خلي بالك الرقم اللي مكتوب ده او المكتوب بالفلوماستر ده السعه الداخليه بتاعتها، ودي طبعا انا بقيسها على الاجهزه بتاعتنا فبتديني السعه دي. فاحنا هنعمل بطاريه 12 فولت 18 امبير. هنجمع كل 3 كده مع بعض. هنبدا هنا نجمع الاطراف بقى بتاعتنا كلها عشان تديني ال 12 فولت. هنا بحط فوم حراري عازل وبثبته كده بالكابيتون. طبعا عشان البطاريه دي 18 امبير بوليمر فهتطلع امبير شديد جدا، فانا استعنت بالبارات النحاس دي. هنجمع هنا الاطراف بتاعتنا دي، السالب في الموجب. هنا كده طبعا زي ما انتم شايفين خلصنا تجميع الباراليل والسيريس، يعني التوازي والتوالي. نقيس بقى فولت البطارية، اديتنا كده 12 و3 من 10. كده خلصنا بعد ما خلصنا تجميع البطاريات ولحمنا الطرفين السالب والموجب. خلي بالك السلك ده AWG 10. ده كابلات، دي كابلات سيليكون، وهقول لك ليه بعدين احنا عملناها كابلات سيليكون. على فكرة دي بتستحمل امبير لحد 90 و100 امبير في اللحظة. هنضيف الكابل ده، وهقول لك ليه برضو هضيف الكابل ده. تعالى بقى نقيس الفولت كده من خارج البطارية. 12 و34، يعني 12 و4 من 10. كده هنا البطارية كده بقى بعد ما خلصناها وقفلناها كلها، وهنا انا لحمت فيها الخارج ده الخارج كنت جايبه من جامب ستارتر بتاع عربية، وخدته منها وخدت منه الوصلة دي، وبقت بطارية بالشكل ده بيوصل فيها كده، وكده تبقى البطارية بتاعتنا خلصت. طيب، هنشحن البطارية دي ازاي؟ ده السؤال بقى. شايف الجهاز الجميل ده؟ انا كنت وريته لكم قبل كده. ده جهاز اي ماكس بي 6. ده لشحن البطاريات الليثيوم ايون والليثيوم بوليمر. وكم نوع من البطاريات، بس اللي يهمنا الليثيوم ايون وبالذات الليثيوم بوليمر اللي هي دي. هروح جايين عاملين كده. اول حاجه، شايفين الكابل ده؟ هروح جاي موصلينه هنا كده، وراح جايين موصلين الخارج بتاع دي زي ما هي كده، الميل في ميل. تمام.
روح جايبين الوصلات دي بتاعه الجهاز، موصلين الاحمر في الاحمر. هنا بعد ما وصلنا الوصلات بتاعتنا كلها في الجهاز، ادي كابل البالانس اللي جاي من البطارية ورايح على الجهاز، وادي الكابلات السالب والموجب اللي خارجة على الخارج بتاع البطارية السالب والموجب. هاجي هنا ابتدي احدد بقى احدد له الخيارات بتاعتنا، اللي هي اول حاجة الليبو تشارج، وهنا الامبير ده انا هقلله شوية اخليه مثلا 2 و4 من 10 امبير، وادوس هنا اضغط هنا، وهنا ده نظام التلاتة اس، واقول له اوكي، واضغط ضغطة مطولة، هيبتدي يعمل باتر تشيك. اقول له ستارت، كونفيرم ستارت. كده هو ابتدى يشحن البطارية بتاعتنا، قاري ان البطارية 12 و4 من 10 فولت، ويقول لك الملي امبير المسحوب والوقت، وبيشحن بقدرة 2 و4 من 10 امبير. وده كده مخصص لشحن البطاريات اللي هي البوليمر اللي ما عليهاش بي ام اس. وبعد كده هقول لك احنا ليه ما حطيناش عليها بي ام اس ان شاء الله في فيديو تاني. اتمنى لو الفيديو عجبك تدعمنا بلايك وشير وسبسكرايب، وانتظرنا في الفيديو التاني هنجرب بقى البطارية دي كده على حاجة جميلة. شكرا لكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.